هنا غفل طارت عيني، داكشي تيعجبها. Oh my God، عرفتي كتزيد كتلقى بلاصة احسن من بلاصة بزاف. يلا فرح، allez فرح. اوه انا شحال زوين. اوه ايه الجمال ده. وقفت عندنا. البنات ça va، لاباس عليكم؟ صباح الخير. المهم هذا النهار الثاني اللي كاينين حنايا في اقشور. غادي نبين لكم واحد ال vue كيطلع عليها فين كنا جالسين، فين كنا بايتين. غنوريكم ال vue على الصباح كي دايرة، ومن بعد غادي نمشيو لقندره سيدي ربي، وعاد ندوزو الا قدنا الوقت للشلالات، حيت من اليوم ما غاديش نباتو فيها، غادي نمشيو للشاون. داكشي علاش. المهم انا نوريكم هذا ال vue هذا كامل، وبقاو مع la vidéo بزوات. على جبل تبارك الله قداش. هادو les tentes اللي ساكنين فيهم الناس راهم تماك ناعسين. دابا راه 7 ديال الصباح. غنوريكم الاطلاله من السطح مع الشلال. هذيك تما هي الدخلة ديال اقشور. ماشي الدنيا خاوية مع الصباح، مازال ما عمراتش بالناس. داكشي علاش بغينا نستغلوا الفرصة. شوف الشلال شحال زوين، هادشي غزال غزال. دابا غنخليكم غنطلعوا لقنطرة سيدي ربي. شي عصر على الصباح. Давайте. قلت لحظة غير يهبط. No, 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 no. Stop, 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 stop. ما عندنا نزلق، خلاص غنزلق. سعيد ما كاينش هبطه تما. هنا غفل طارت عيني، مشيت يا جازة. Oh my God، اوه علامة شحال زوين. هنا فين كيفطروا. يلا يلا allez. واو واو واعرة واعرة. لقد تعبنا، تعبنا جدا جدا. علي علي علي. انا نقطع يمكن هادي نقطعوها ياك. عرفتي كتزيد كتلقى بلاصة احسن من بلاصة بزاف. Allez. يلا فرح، allez فرح، طلع. عرفتي نتوما غاديين وكتلقاو بلاصة احسن من بلاصة وبزاف، ماشي شويه، بزاف. اوه، ايه الجمال ده! ادم، تما البلاصة اللي كنا غادي بزاف. I like it. شوف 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 الماء ادم، شوف. واو. Like it, I like it, I like it. واو، هذه واعرة بزاف، هذه غارقة. Attention. طاحت، طيحي طيحي طيحي، طاحت طاحت. واو، مع فرح. اوه، تعبت. سلمى سلمى سلمى، واو. my God, oh my God, oh my God, oh my God. وهنايا من بعد ما سالينا l'activité ديالنا، جينا كنقلبوا على شي بلاصة فين نفطروا اللي تكون قريبه للواد وفيها منظر زوين. جينا لهاد الكافي هادي اللي كيكون دايرين فيها soit الفطور، soit الغدا، soit casse-croûte وحتى العشاء. كتكون هنايا واعرة بزاف، قريبه للواد، فإلا بغيتو تجلسوا الفوق ولا لتحت فين اختاريتو نتوما. من بين احسن les activités اللي دوزت هي l'activité ديال هاد الصباح فاش مشيت لقنطرة ربي. ما حدي انا غاده ديك الساعة وربع، ما حسيتش بالوقت حيت غاده وكنتمنظر. حتى نتوما الا بغيتو تكتشفوا وتديروا نفس التجربه، سيروا لها في الصباح بكري، كتكون ديك الدنيا خاوية وما كيكونش الناس بزاف، وكتمشي ليها في خاطرك، كتعومي في خاطرك، وكتصوري في خاطرك، وكتكتشفي بلايص واعرين، وكيكون الجو نقي، وكيكون الماء حتى هو بارد ونقي. يعني ما بين احسن الحوايج اللي دوزت الصراحه، ونبغيكم حتى نتوما دوزوهم ان شاء الله، علاش لا. وهادشي اللي كاين. So الا عجبكم la vidéo ما تنساوش ديروا like، ولا ما كنتوش مشتركين في القناة اشتركوا باش نزيدو ندعموها ونكبروها اكثر. وهادشي اللي كاين. So bisous وتهلاو ليا فراسكم وتسناو الوجهات التالية ديالنا. Hi guys.